حسب المعلومات اللي وصلتني يعني من مصادر رسمية وغير رسمية، بأنه كان مشاركة في هذا المرحلة الجولة الثانية في محافظات عديدة 50% أكثر مما شاركوا في المرحلة الأولى. واليوم أعتقد هذا اللي دعا، هذا الوقت أعتقد هذا اللي دعا أستاذ إنه